مرحبا بيك، تفضل فاش نجم نعاونك؟ راهو باش يهبلنا. شكون يا ميمتي؟ ولدي ما عادش يكلمني في التليفون بالكل، وكيف انا نطلب مرة يقول لي راني غاطس، وساعات يقول لي لاهي نعاون في مرتي، ومرة يقول لي سهر في الخدمة. فلوسي مشات في التليفونات من غير ما نعرف اخباره، ترسليش نتبعوا فين هو. ميمتي ما تقلقش وما تخسرش فلوسك، مع ميلينيوم تكلم الناس الكل en illimité. ميلينيوم illimité من ال fixe لل fixe ومن ال fixe لل mobile، اتصالات تونس وعليسة كل يوم ب 30 دينار في الشهر اكاهو. مالا توا نقول للناس الكل يرجعوا نوامرهم اتصالات تونس. اتصالات تونس، المستقبل يناديلنا.